وسايحه هنا اهي. تمام، سايحه، سايحان بتاع القعده اهو. سايحه. طب نعمل في دي بقى كده، دي هضطر تتغير. طب انا دلوقتي عاوز امشي الدنيا ومش عاوز اغير دلوقتي. انا معطل، احتاج للتصليح، اريد من يصلحني، المهندس محمد دش او المهندس محمد وجيه. عليكم ورحمة الله وبركاته، مع فيديو جديد مع قناة محمد دش فن الحرف والمنوعات. صلى على الحبيب عشان قلبك يطيب. دلوقتي احنا عندنا دلوقتي عاوزين نصلح ونكتشف ايه العطل اللي في السخانات دي. طبعا انا العطل طبعا احنا السيريا اللي احنا عاملينها قبل كده دي بتقيس بيها اي حاجة، دي اللي بتعرفك اي حاجة شغالة ولا مش شغالة. طبعا احنا هنشتغل فيه ونشوفهم ايه العطل اللي فيه. باشمهندس محمد هيقول لنا بقى ايه العطل اللي فيه وهيقيس لنا ويشوف لنا ايه العطل. كده اللمبه جايبه عندك هنا. اللمبه مش شغاله مش شغاله. اول حاجه نفكر فيها طبعا نفك ده خالص. فك بقى الفيشه عشان ما يعملش شوط في السيريا زي ما حصل قبل كده. هنعمل الدايره دي كده. ماشي. تعرف بقى الدايره عشان اعرفك الدايره شغاله ولا لا، يعني الفيشه شغاله ولا لا. بس قبل اي حاجه برضو ممكن يكون في ضافر من الضوافر دي يبقى صاعد شويه تحت. ماشي، بس احنا هنقيس الاول كده. طبعا السريه ايوه ماشي كده. تمام كده شغاله اهي. نروح على الدايره اللي بعدها. شغاله تمام خلاص. يبقى كده دي شغاله. بس احنا عشان نطمن نرفع ايه الضفر ده شويه. يكون الضافر هو اللي عامل المشكله ممكن. في لان جبت ده مش هيجيبك. تمام. عاوز مثلا ايه؟ جبت رفيع يا اسطى. مش هيخش. مش هيخش؟ لا مش هيخش المكان ده. بص هيفك بقى، هيفك الدايره. انا ايه بحاول ان انا اسهلها لك، بس في بعض الحاجات لازم تتفك، زي في اظافر من الاثنين مش شرط، وممكن يكون الاثنين. خدت بالك؟ تيجي على الضفرين دول زي كده وتتك عليهم كده. تحت لتحت كده من هنا ومن هنا. يعني تورس عليهم مثلا من هنا كده اهو كده اهو. تمام. ومن هنا كده، لان ايه تطمن اللي هي قاعده على اخر القعده. خدت بالك؟ شايف اخر القعده دي جايه عندك؟ جايه عندي. القعده دي تبقى بايته في الجسم البلاستيك ده. تبقى بايته خالص كده كده. خدت بالك؟ انا بجيب كل الاحتمالات ممكن تحصل وانت شغال في حاجه دي، او تبقى في بيتك عامه يعني. بيبقى في بنز، معلش بقى ايه من ضمن التفاصيل الرخمه. ايوه شايف البنز ده؟ في بنز رفيع هنا خالص اهو، شايفه؟ اللي بيخش فيه سن المفك اهو. ايوه تمام. هتلاقي نفس البنز هنا بس بارز هنا عشان تمشي. تمام. بتدخل البنز ده وسط الفتحه دي، ده يعتبر زي السنتر بتاعك اهو، عشان ما عشان تعرف تربط المسامير وما يلفش منك. تمام. خلاص خدت بالك البنز بقت هنا، يبقى انت ضامن. بص كل حاجه مسنطره قدام المسامير بتاعتك، ولا تلف شمال ولا يمين، تريح نفسك. بعد كده بقى احنا هنخش على الكاتل نفسه وهنجرب بقى ايه السخان بتاعه شغال يعني انا بجيب لك تفاصيل التفاصيل بحيث ان عشان انت تجرب. بس اهم حاجه يبقى معاك السيريا تجرب بيها السيريا اللي احنا عملناها، وهنزل لكم برضو الفيديو في الوصف وفي الشاشات النهايه السيريا. احنا كده خلي بالك عشان شغال. جمعنا مسمار واحد عشان ايه طول الفيديو. تمام. خلي بالك ايه وانت بتفكر عشان لمبه البيان دي. ايوه تمام. قبل اي حاجه بقى اطمن على الليتر بتاعي ثانيه واحده الغطا ده عشان ايه قاعده ركزه معانا. قبل اي حاجه اطمن على الليتر بتاعي اللي هو ده. تمام.
اجي على البنزين دول اللي خارجين من الهيتر واقيسهم اشتغل شغال، يبقى الهيتر ده كده عندي شغال فيه. تمام. واطمن اللي هو برضه ايه مش واخد ارض. تمام. ايوه شغال. يبقى انا شغلي كله في المجموعه دي. هتفك المجموعه دي. قبل ما تفك المجموعه دي هتعمل حاجتين اتنين عشان تطمن العيب من المجموعه دي ولا العيب من المفتاح ده. تمام. تعال نفك. طبعا نفك المسمارين دول. طب احنا هنفك ونرجع لكم عشان طول الفيديو. هنفك بقى عشان ما يبقاش دريك، عشان لحد ما تفك البتاع دي ونشغل لهم البتاع تاني. استنونا ورجعنا لكم تاني. احنا بقى فكينا. فك المفتاح السكتين دول، الترميله بتاعت المفتاح دي. تمام. طبعا في الاول هتبقى ناشفه معاك، تعملها زي دقره بالمفك كده كده. تمام. والتاني شرحه برده كده. هتقول انت عملت كده ليه؟ اقول لك بلاش تعمل دي وانت بتخلعه تفضل تعمل كده عشان تخلع الترميله انت من جوه، بتفصل الدايره بتاعتها من جوه هنا. ايوه. شايف الترامل دي؟ شايف دي؟ اللي جوه المفتاح نفسها انت بتشيلها من مكانها من جوه، بتفصل. حتى المفتاح لو سليم كده باظ. دي حاجه. تاني حاجه بقى تعمل عليهم قفله. خلي السلكتين دول توصلهم ببعض عشان تعرف ان هو شغال ولا مش شغال. توصلهم ببعض وتشغل على السيريا عشان القفله برضه. لا، هتوصل على الدايره على طول بتاعت الكتل. ايوه بتاعت الكتل يا باشا، ما انا عارف، بس على سيريا كهرباء بقى عشان ما لا ما يطمن، ما يقلقش عادي، ما تضربش. لا ما تحصلش. طب خلاص ماشي. تمام. هتبص برضه، خدت بالك اللمبه؟ اللمبه اهي فاصله. اللمبه فاصله اهي. تمام. والسلكتين متجمعين ببعض اهم. نرجع تاني من القعده. يبقى كده مش عيب زرار بقى، او نسيب القعده بقى زي ما هي عشان احنا كل شغلنا يبقى هنا. كل شغلنا يبقى كده فين؟ يبقى كده احنا استبعدنا ايه بقى؟ استبعدنا المفتاح عشان ما تتوهش وتغير التقسيمه. ترجع كل حاجه تاني مطرحها وتطمن وانت داخل كده. الترميله تبقى داخله شحط. سمعت التكه بتاعتها تبقى داخله شحط كده اهي. طب انا داخله سهله. عاوزين نعرف نكشف على السلك ده، لو يكون السلك ده هو اللي فاصل. لا السلك ما بقاش فاصل. تمام. واثبت لك اللي هو السلك ده يستحيل يفصل، يستحيل. تمام. خلاص نرجع بقى لمرجوعنا. نرجع بقى للمجموعه دي. كل شغلك هيبقى في المجموعه دي. تمام. هتقوم جاي فاكك كده. خدت بالك؟ حتى خدت بالك انت من دي؟ بتلق. عندك دي مفحمه اهي. اهي متفحمه اهي. ومتفحمه وسايحه هنا اهي. تمام. سايحه اهي. سايحان بتاع القعده اهو. سايحه اهي. طب نعمل في دي بقى كده. دي هضطر تتغير. طب انا دلوقتي عاوز امشي الدنيا ومش عاوز اغير دلوقتي. هوريك تعمل ايه. هتفك الثلاث صواميل دول. الثلاث صواميل دول انا كنت عاملها بمفتاح الانكيه، بمسمار الانكيه. مسمار الانكيه. ايوه 6 بتعمله زي بتفك بيه. بعمله زي حرفه كده. طب انا مش عاوز اعمل دايره. في مفكات بتتباع اصلا 6. ماشي. انا بتكلم. طب انت كده هتفك القعده؟ هفك كده القعده خالص. طب خلاص هنفك ونرجع لكم القعده. استنوني. رجعنا لكم تاني. معلش ملحوظه. الثلاث مسامير دول، الثلاث صواميل دول هتحلوهم لو انت هتغير القعده وهتجيب واحده مطرحها. طب انا مش عاوز اغيرها دلوقتي، عاوز اعمل تعديل في دي بس دلوقتي. معلش عشان فاتتنا. هترفع الثلاث ضوافر دول لفوق. 3 ضوافر كده. تمام. شايف الثلاث ضوافر دول؟ ترفعهم لفوق زي كده. تمام. ترفعهم زي كده اهو. ايوه زي الكلبساتهم. تمام كده. وتحاول ايه ترفع سنه كده. اول ما تلاقي مثلا وقفت عند حته معينه تنزل تاني وتفتح تاني. تعدل من دي او من اي ضافر من الضوافر انت مش عادله كويس لغايه بس ما تطلعها بس فوق. طبعا بقى ايه هنحلي بس دي واحده بالراحه كده ودي كده. دي عشان اصلا تتفك خالص من جوه. ده هي اللي طالعه من جوه. هي اللي بص لا الترمينه بص. ايوه ما انا بتكلم. سايبه خالص. ما انا بقول يمكن هي دي اللي عامله المشكله. ده اساسي تكون هي دي. تمام اهي. تعمل انت بقى ايه دقره من هنا كده ترفع بيها اهي.
بالراحه ما تتعفاش على حاجه عشان ده الضوء. اسم بلاستيك. احنا اسهل حاجه عندنا، لكن حاول تشتغل بعقلك مش بعضلاتك. اهي البنزه دي وظيفتها اللي هي بتبقى مصد للترميل اللي زي دي، خدت بالك؟ طبعا ده مش موضوعنا عشان ايه ما تنامش مني اهو بناقص مني. يعني وجودها زي عدمه، لان اللعب عندك كله طالما المفتاح عندك ده سليم يغنيك عندك كله. فدي زياده امان يعني تاني. ما علينا، نرجع بقى لمرجوعنا هنا. بص لا تعالى. ايوه المجموعه عندك هنا سايحه اهي، شايف المسمار هنا اهو، المجموعه دي سايحه. اهم حاجه بقى ابص كده من اليمه دي اشوف الترميلتين دول مقابلين بعض ولا لا. شايف الترميلتين دول يكونوا مقابلين بعض. ممكن يكون حاجه زي كده يكون هي سبب التعليقه اللي هي بتبقى بايته هنا، لان مع السخونه الزايده تقوم جايه ايه هي فاصله هنا. تمام. لا تعالى كده. انا مش شايف اصلا حاجه اهو. ايوه شايف. ايوه تمام. شايف الوظيفه ده. سيبك من ده. اهم حاجه الترميله دي تكون متخدمه على الترميله دي. مش احنا كده هتشغله دريك؟ لا مش هشغله دريك. هتوصل ولو شغلته دريك برضه هيفصل ويشتغل معاك برضه عادي، لان المسؤول عن حاجه عن وظيفه الفصل والتشغيل هو المفتاح بس. اسكت يا محمد لما كنت بتكلم عشان ما تعصبش. ماشي يا باشمهندس. ماشي. هو المسؤول المفتاح. هو ده المسؤول الفصل والتشغيل. يعني ما تقلقش من القعده، يعني حتى لو وصلته هنا دريك هيفصل ويشتغل معاك. تمام. انا كده ايه قربت على بقيه المسامير اللي شبه فكه. ماشي زي كده. يعني انت هتجرب على كده يكون هو اللي عامل المشكله؟ ده نمره واحد يكون هو ده اللي عامل المشكله. تمام اهو. تمام. طب بس ايه عاوز اعرف بقى الدايره بتاعتي دي كده شغاله ولا مش شغاله. اعمل ايه؟ على الصابعين دول كده لازم يكونوا متصلين بدي، يعني كل واحده من دي متصله بريشه من دول. تمام. يعني عندك دي متصله. تعالى انت رايح فين انت؟ انا مش شايف. انا اللي ماسك الكاميرا وانا اللي ماسك الكاميرا. ماشي. تمام اهي شايفين. نرجع بقى ايه نطمن على كل ترميله من دي. لازم تكون شايف حلقه من دول. هنقيس احنا واصله بحلقه من دول. كل ترميله من دي خلي بالك انت شغال على الكهرباء اللي هي عندك. ايوه ما انا لو ماسك طرف واحد مش هيحصل حاجه. طب ما الطرف الثاني ممكن يلمس. مع الطرف الثاني انت شكلك كهربنا انا بيه. ماشي اهو. تمام. كل ترميله من دي ماسكه حلقه من دي، يعني دي تبع دي او دي تبع دي على حسب ايه. احنا هنقيس يعني احنا هنقيس عشان تعرف اللي شغلك كده صح ولا لا. تمام. اجي على الترميله دي واعمل كده. لا ضعيف. فصل. لا بعمل كده. دي شغاله. يبقى اطمنت اللي كده في واحده شغاله، الثانيه اللي هي دي كده مش شغاله. يبقى انا امسك دي كده امشي معاها واحده واحده كده وبص اشوف هي تبع ايه. تمام. تبع الدايره دي. ثانيه واحده. طب ممكن يكون الضافر ده عايز اتاكد عليه زي كده. ماشي. معلش احنا طولنا عليكم، بس احنا بنمشي خطوه خطوه على قد ما نقدر عشان انت تعرف. احنا بنعمل لك فيديو عشان انت تستفيد وغيرك يستفيد. اهم حاجه ما تنساش تعمل لنا لايك، اكتب لنا في التعليقات لو حبيت ايه تعمل اي حاجه وما عرفتش. شغال. تمام كده اشتغل اهو. تمام. تاني اشتغل اهو. ماشي ادي كده. ده من جوه اهو شغال، من بره شغال. تمام. هتقول انت عملت في ده ايه؟ اقول لك البلاستيك من السخونيه بتاعه المفتاح عملت عليه طابق. خدت بالك عملت طابق عازل. البلاستيك لما ساح دخل ما بين الترميله والصابع بتاع الضفر بتاع الدايره ده عمل عازل. فانا بس ايه الاحتكاك بتاع ده كده نظفته تنظيف بس بحيث ان الترميله دي يبات مع الضفر ده. الضفر ده يبقى زي ده كده. بصوا شايف الضوافر اللي زي دي. احنا بنشرح واحد حاجه عشان انت تاخد معلومه. يعني ايه ده محمد؟ ايوه انا برضه عشان ياخدوا المعلومه. ما هو يقول لك انت بتعيد هنعيد ونزيد. لا احنا ايه في ناس برضه بتحب تاخد المعلومه يا باشا حاجه بسيطه. اللي شاف الفيديو ممل يقلب عنه. يعني بنقول للناس اللي